تيك توك، بتفوتوا لعندي. خلص اعملوا delete للتيك توك، بعد رمضان بترجعوا بتحضروا لايفاتي. اذا ما قادرين تسيطروا على حالكم وقفوا التيك توك، محو. اللي بتعرف وين تحطها للبوزة يا عمري، اذا ما بتعرف انا بقلك وين. فهيدا الموضوع بدنا نسكره، okay؟ من هلا بنتفق. حوت جاهزة؟ جاهزة، قبرني حوتك اذا حوت. جماعتك بيس. فيكن تسكروا الهدف كمان، قد عم تاكلوا هوا. عن جد ما عم بمزح. حبيبي كل حدا مزعوج بعد يعني اعملوا delete للتيك توك، وبس يخلص رمضان رجعوا على التيك توك. غير هيدا الحديث انا ما عندي. بكره فاتحة live بالزلط، هاك صلبطه هاك، لانه انتم ما بتعرفوا الله الا بس برمضان، وانا عبالي اتسلى بربكم. انا انسانه بحب اتسلى بالعالم، ما عندي شي بالحياة الا اتسلى فيكم. انتم شعب جحش، شعب حمار، ما بتفهموا غير هيك. طب انا بنت مسيحية، شو دخلني بدينكم؟ انا بنت مسيحية وصيامي نهار التنام. okay انا شو دخلني مثلا بصيامكم؟ ليه بدكم تجبروا العالم تلبس مثل ما انتم بدكم؟ لا ما بتزبط معي الحكاية. I am sorry, sorry, pardon. كان ودي اني اعملكم هيدا الشيء، بس بصراحة ما بقدر. لعبوا غير لعبه، لانه انا ما فيي بصراحة، انا كثير بشوب، انا مرة حامية يعني، ما بقدر اني انا اتستر، ما بقدر، بختنق بشي، بحس بشي خنقه اذا لبست مستر، ما بتزبط معي. عرفتوا؟ لاقوا شي تاني تسلوا فيه غير فيه يعني. انا عم بقلكم لا تفوتوا لعندي، هيك ما بطلع ترند. بشتهي من وقتها، من 4 سنين لهلا بتمنى اني انا افتح live يكون في عندي 5، لكن شقت تيزا 10. عملوا.